Hello hello، كيفك؟ شو عم تعملوا؟ يا عين ما احلى هيدا التاج هبه. شو عمرك بدي اعمل بال board؟ ما بعرف. طب يلا خدي حطي انت مع الاولاد. مشي مشي. بدي اعمل activity صغير كتير حلو ومهضوم. بدك تكتبيه بطريقة، يعني مثلا هلا هيك أنا شلت إيدي وعملت هاي صح الخط، بدك تكتبيه بطريقة إنه ما تشيلي إيدك، بس ممنوع ترجعي تطلعي مثلا تعملي هيك، عرفتي؟ بطريقة تعمليهم كلياتهم بخطوة وحدة بدون ما ترجعي لل line. إيه يلا تعالوا حط لكم glue، خلي مسابقة تركز هون. أنا كمان حط لك بعد glue. أنا بدي بون. يلا. أنا بدي بون. هون. أنا بدي بون. مو معك وقت طويل يعني تفكري حالك انه لبكره ما شكلها حتعرفها، ما رح نطول عليهم بسام. هيدي الحزورة انتو جاوبوا عنا. جاوبوا. شو كيف بدهم يجاوبوا؟ بعتونا فيديوهات 100%. ونحن بنشوف الفيديو على الواتساب، على الواتساب على 76 100%، على 76 844 690، وجائزة كتير حلوة ومميزة هيدا المرة. ما تنسوا تعملوا like، follow، شيروا الفيديو لأكبر عدد ممكن، كثفوا المشاركة ولتربحوا هدايا كتير حلوة من سمول بات مايتي.